في هذا الفيديو نهضروا شوية على ال CSS. باش نخدمو بال CSS خصنا نكريو واحد ال fichier واحد اخر ديال ال CSS، ندير واحد ال fichier séparé على هادشي. خصنا نكريو واحد fichier واحد اخر .css باش نبداو. المهم نخدمو، نديرو شي nouveau fichier، غنتكو على هادي باش نديرو nouveau. نجيو هنايا واحد nouveau fichier هنايا langage، ندير له CSS مثلا باش يعطيك داكشي ديال CSS. نديرو enregistrer. هنا نكتبو السمية، نسميو style.css باش نبداو نخدمو ب CSS. CSS CSS هو كدير فيه ال style ديالك. نحلو ال site، ها هو ال site ديالنا شوية فيه. المهم هادي دابا حنا نديرو واحد ال border على هاد، مثلا هاد ال texte هذا في CSS، نديرو له هادي، نديروها blanc، نديرو واحد ال couleur ديال الباج حمر مثلا. المهم نديرو واحد ال couleur هنا. نجيو لهنا، دابا هادي couleur de ال page كنديرو مثلا هنا، مثلا بغينا نديرو body نردوها بالحمر. نحلو القوس ديالنا، نديرو body، نكتبوها نيشان هنايا، نكتبو مثلا نكتبو couleur ال fond هو ال background color، باش تعطي ال background color، واحد ال couleur مثلا نعطيوه هنايا red مثلا، وكنديرو point virgule باش نبدلو. حنا درنا احمر، حنا درنا، لا، حنايا هنا هي couleur احمر، نديرو مثلا نديرو enregistrer، accélérer، نديرو accélérer. ها ما تبدل والو. علاش ما تبدل والو؟ لان حنا ما ليناش HTML مع CSS، ما جبنا ما شارجيناش CSS ديالنا. خصنا نسبيسيفيو هاد ال fichier، خصنا نرششو على هاد ال fichier CSS. باش كان الاخر كنجيو ل head، كنديرو واحد ال balise هنا سميتها link. link هي lien، خصك دير واحد ال lien بين هاد ال fichier HTML و هاد style باش نشارجيه. في الاول غنكتبو هنايا rel، نكتبو style.styles. هاد rel كتقول relative stylesheet، تقول له style. خصك دير ما بين ندير واحد ال fichier اللي كي représenter style، كنديرو stylesheet، كنديرو rel stylesheet. هنا نديرو href باش نعطيو فين كاين fichier CSS. عندنا style.css، صافي. هنا حنايا نسدو la balise اللي عندنا. مثلا نديرو حنا درنا ال lien بين HTML و style.css. مثلا ديما خصك les attributs خصك ديرهم هذا double quote. هانت rel درنا double quote، ضروري خصك درنا هاد les double quotes. مثلا هنا درنا double quote، ديما خصك هاد ال valeur خصك ديرها بين double quotes. حنا درنا، دابا نونرجسترو نشوفو هادشي واش تبدل شي حاجة. ها هو تبدلنا ال couleur، ها رجع احمر. المهم هو تبدلنا سميتو. المهم نشوفو نموديفيو عاوتاني شي حاجة وحدة أخرى CSS. دابا نديرو border ديال هاد ال texte هذا. المهم دابا هنا نهبطو نديرو H1، مثلا H1 هي اللي مكتبنا بها هذيك. اي حاجه عندها ال H1 تجي داك اللون اللي غنعطيوه حنا ولا ال border. دابا نديرو border. نديرو واحد ال border، نديرو 1 pixel solid ونعطيوه ال couleur bleu point virgule. صافي، هو يجي واحد 1 pixel هي largeur ديال ال border، solid هي خصو يكون trait trait continu، واللون ديالو. المهم حنا ندرنا المسائل، ها حنا نديرو actualiser، ها هو جا ال border ال couleur ديالو bleu، ها هو ال largeur ديالو 1 pixel، ها هو solid. نديرو هنايا 5 ديال داكشي، ها هو la largeur شي تبدل، هادي 5 البيكسل شي، ها هو داكشي تبدل. المهم دابا هادي solid، نديرو هادي dash هي كدير continu، ميديروش solid، هاي تبدل هادي des tirets، خليوه solid يعني صافي، هي solid، هي solid، هي المعنى. دابا بغينا نبدلو، نشونجيو مثلا couleur ديال H1، نديرو هنايا background، نديرو هنا، نديرو H1، نديرو لها هنايا هو white، نديرو enregistrer، تبدل ال couleur ديال هاي ما هو. دابا شنو نديرو؟ نديرو نسونطريو ال texte، هذا هو جاي à gauche. المهم حنا بغينا نسونطراليزيوه، نجيو لهنا، نديرو text align، نديرو له center point virgule، نونغوجيسترو هادشي، ناكتواليزيو، ها هو جا في ال centre، داكشي ساهل صافي. نديرو هنا عاوتاني right، شوفو عاوتاني déjà ها هو جاي في ال right، ها هو نخليو ال center تما، ها هي بقات هكا. المهم هادشي ساهل.